ما كنت حابب ورجيك إياها هون. هاي الورقة فيها كل التفاصيل من البنك، وراء وفواتير من المطاعم والأوتيلات اللي راحت عليها يلينا. بتعرفه لهالزلمة؟ أول مرة بشوفه. الحقيرة. شوفي، عاملة فيها كتير بريئة، بس طلعتي ممثلة بارعة. قدي كنت مخدوع فيكي. كيف قدرتي تتصرفي بهالطريقة؟ ما عم بفهم. شو هدول؟ مو معقول هالمسخرة. اطلع، هالمرة مو أنا بحياتي ما رحت على هذا المطعم، وهالزلمة ما بعرفه، أول مرة بشوفه. هون مكتوب التاريخ والساعة، فيك تقولي لي وين كنتي بهذا التاريخ؟ وين بدي يكون يعني؟ لحظة، خليني أتذكر وين كنت. كنت بالبيت. لا، مو بالبيت. هلأ أتذكرت. أنا كنت وقتها مع بوريس، هذا صديقي وأنت بتعرفه. هو عنده مشغل خياطة، ووقتها طلب مني ساعده بكم تصميم. مشان الله صدقني أنا مستحيل خونه لجوزي. بوريس؟ إيه. شو رقم موبايله؟ لحظة بس، خليني طالعه. ليكو، هاد رقمه، فيك تدق له وهو رح يقول لك كل شيء. الو. مرحبا، حضرتك بوريس؟ ايه، مين معي؟ أنا عمّا ليلينا بكروفيسكيا. بشو فيني اخدمك؟ ما تواخذني، بعتذر على الإزعاج، بس كنتي يمكن تركت موبايلها عند حضرتك لما اجت على مشغلك من فترة. الظاهر في سوء تفاهم. انا ما شفت يلينا من ايام الجامعة. آسف على الإزعاج مرة تانية. بوريس، تذكر، صدقني عمي، أنا كنت عنده بهداك اليوم. خيبتي أملي فيكي. ضبوا الأغراضها يا ابني. لوين بدي روح؟ هذا كل شيء اتفقنا عليه، خالصين. ما في مشكلة. خاطرك. لو سمحتوا افتحوا، ما فيك تعمل فيني هيك. ما رح أتحرك بدون ليزا، عم تفهم استاذ؟ استاذ بترجاك اسمعني. في حدا عم يلعب هاللعبة الوسخة ليفرقنا. كرمال الله استاذ خلينا نحكي. أنا ما خنتك أبداً استاذ. استنى شوي، أنت مجبور تسمعني. بترجاك افتح الباب. مريانا، ما تعمل معي. وينك انت؟ استاذ وقف، خلينا نحكي. أنا ما خنتك. مسافة الطريق وبكون عندك. ايه، وحياة بنتي ما خنتك استاذ، بترجاك لا تعمل هيك. يا الله دخيلك. استنى لا تسكر الباب، استنى. السيد ميخائيل قال إذا ما بتروحي رح يطلب لك الشرطة. اطلبوها، أنا مو فارق معي شي. بنتي جوا، بدي أشوفها. بنصحك تروحي، ما رح يسمح لك تشوفيها. بتحبي وصلك؟ رايحة على شي محل؟ إيه، أنا رايحة على موسكو. حظك حلو، أنا رايح على موسكو. شكراً لأنك ساعدتني.
شكراً كتير لك. العفو. موفق. وانت كمان. ستاس؟ ما عم صدق إني فقت ولقيتك جنبي. كنت أحلم دائما إنه بيوم من الأيام رح نفيق سوا. ما بتتخيل شو استنيت هاللحظة بحياتي. هذا صباح الحياة الجديدة. بس أنا وأنت وبدونها. مبسوطة؟ أكتر ما بتتخيل. ناطرة حدا؟ لا. معناها مالنا فاضيين. أريانا. أريانا. مين قليل الذوق؟ مين على الباب؟ هي لينا. أريانا. لا تفتحي لها. أريانا، بعرف إنك بالبيت، افتحي لي الباب. هلا شوي وبتروح. بكفي بقى. لا أريانا. ستاس عندك مو هيك؟ ايه هو عندي، لكن وين بده يكون؟ ستاس تعال شوي. عن جد ما كنتي بتعرفي انه نحن مع بعض؟ كيف؟ حاج غباء. شو كنتي مفكرة؟ إنك المنيحة والذكية اللي قدرانة تاخد كل شي بالضيق؟ وأنا ولا شي؟ أنا اللي رح كون زوجته هلأ، وأنت انقلعي على أورال. كتير قسيتي عليها. كل ما كسرناها أسرع، كل ما خلصنا منها أسرع. ناتاليا بارسيفنا، لازم حكيها. عندي هذا المشوار كثير حلو. صار من اساسيات الحياه تبعي. حب كل يوم. ألو؟ مرحبا ناتاليا، كيفك؟ أنا يلينا. يلينا؟ أنا آسفة على الإزعاج، بس ضروري كتير إني أشوف ليزا. ما بتقدري تساعديني؟ للأسف ما في معي مصاري أبداً لحتى أجي فيها لعندك وشوفك. بس أنا تركت الشغل مدام. كيف؟ شو يعني؟ كان في اتفاق وهلأ انتهى. أي اتفاق هذا؟ شو قصدك؟ بعتذر منك مدام، ما بقدر ساعدك بشي. لك عن أي اتفاق عم تحكي؟ فهميني. هلا بنروح على السوق وبعدين لعنك وفيه. شو هالجيل الطايش هاد؟ شايفة؟ ليش ما أخذتي إجازة اليوم؟ خلينا نعتبره من شهر العسل.
شهر العسل بيكون بعد ما نروح على المحكمة. يلا أنا تأخرت. شو؟ لساتها دبقانتك؟ ما عم تقدر تخلص منها؟ شو بدك؟ وقفتك هون مو لله. صح صح، بدي شي. مسك. شو هاد؟ هي دعوة لافتتاح مشروع كتير مهم. شركائنا السابقين عاملين افتتاح لمشروعهم ولازم حدا فينا يكون معهم. مصنع الاسمنت بكلينفيسك، بس المكان كتير بعيد. ما عندك حلول، مضطر تروح لهنيك. بعد ساعة عندي موعد مهم، انت روح. اوكي، بس رح ذكرك في عندي صور انت وهي الصبية. قلت لك ما في عندك حلول، طير هلا. الافتتاح على التنتين، يا دوب توصل. واطي. رح تصل بشي مدام؟ هون مو قاعد انتظار، لهيك يا بتصل بشي يا اما بتمشي بحال سبيلك. اوكي؟ ما عندك مكان تروحي عليه؟ امشي امشي. أعطيني المفتاح لو سمحت. داشا، هذا مو أوتيل؟ أوتيل؟ أنا ما معي مصاري أبدا. بزعل منك، شو هالحكي هذا المفتاح، تفضلي. مين هاي الخانوم؟ هلا برجع لعندك وبفهمك كل شي، تعالي. طيب ماشي. وبعدين معك شو آخرتها؟ رح تضلي هيك لازقة بالحيط؟ بتزعلوا يا هالبنات المتزوجات، تعودتوا تتحاموا بخيال زواجكم، وبس تصيروا بلا زلمة ترفعوا ايديكم وتستسلموا. شو كلامي غلط؟ أنا مات زوجي وبقيت وحيدة، ولادي 2 عايشين عند حماتي وماني عم بتدمر. عم اشتغل الليل والنهار مشان اقدر اشتري شقة لأولادي ومشان عيشهم عيشة حلوة، وانتي قاعدة وزعلانة كأنه ناطرة كل شي لحاله يزبط. رح أنصحك نصيحة، الحياة مليانة مطبات. أحياناً الأحسن إنه ما تفكري ليش لا يصير معي كل هاد وليش أنا وإيمت رح يخلص هالشي. لازم تشدي حيلك وتبلشي من جديد.
ما بيهم لوين بدك تروحي أو شو عم تشتغلي. الحياة دوارة يا لينا. إذا بدك تستسلمي مستحيل تحققي شي ورح تضلي مكانك. انتي من وين عم تجيبي كل هالقوة؟ شو فيني أعمل؟ أولادي معتمدين علي، لازم حافظ على حالي مشانهم. معك حق. تشربي قهوة؟ إيه. شو في ما أحلاكي هلأ؟ ما عليه تحملي، بإيدك بتغيري كل شي، خليكي قوية. أنا رايحة على الشغل، بشوفك. بدي ارفع دعوة لآخذ بنتي. هي مو عنا، هي الشغلة إلها علاقة بقانون الأحوال الشخصية. لوين لازم روح يعني؟ على المحكمة المدنية. يا ترى عندك سكن أو شغل؟ لا. معناها ما رح تستفادي شي. روحي لاقي شغل بالأول ودبري سكن وبعدين ارفعي دعوة. ماشي فهمت. شكراً لك. مدام استني. بتعرفي شو؟ أول شي جربي تحكي مع صاحب العلاقة. يعني بجوز تقدروا تحلوها بين بعضكم، ما في لزوم للمحاكم. ايه أكيد. رح جرب حلها بالتفاهم. شكراً على النصيحة. تكرمي. أهلين. خاطرك. بتمنى لك التوفيق. لا تقلق ميخائيل، محلولة. رح نطلقهم بطريقة ما تحصل فيها على شيء. مثل ما اجت مثل ما طلعت. القصة مو قصة مصاري. المهم تبقى البنت مع استاذ وما تاخدها. هيك ممكن يكون عنا مشكلة. طيب قلي، كنتك عندها شغل أو سكن؟ على حد علمي لا. ليش؟ ما في داعي تقلق، ما رح يكون عنا مشاكل. ميخائيل، لازم نروح فوراً. شو الموضوع كوستيا؟ البرج ميخائيل نهار كلياته. في ضحايا؟ للأسف السيارة جاهزة. بدي بيع هدول لو سمحتي. ما في مشكلة، بس وزن الحجر مو محسوب. مو مهم، تصرفي. هذا الجاكيت بحبه كتير وغالي كمان، أخدته لعند كذا حدا بس قالوا لي ما رح يزبط. يعطيكم العافية. الله يعافيكي. لازمك مساعدة بالشغل؟ لا ما بيلزمني. أنا بعرف أعمل كل شي، خياطة، تصليح، وبساعدك بالتنظيف. حبيبتي هون مو جمعية خيرية، أنا بشتغل لحالي، ما في شي تشتغلي عندي. بعتذر منك، ما بتخيل يزبط معي. معقول؟ شو هالحظ يلي لإلي؟ فيني شوفه؟ طيب أوكي، بدي نص ساعة لو سمحتوا. بقدر زبطه. تمام. وهون أوكي، تفضلي مدام. رجع مثل الأول.
طيب بتقدري تعملي الجيوب كمان؟ هاتي ورجيني. ما في مشكلة. تفضلي، رح أعمل تليفون وراجعت لكم. ألو تنوشكا، بدي أسألك سؤال. ليكي فستانك الفيروزي ما ساويتيه، ما هيك؟ جيبيه وتعالي على المشغل، في خياطة جديدة بتصلح لك إياه. زبطت لي الجاكيت تبعي، تخيلي. إيه أنا كمان ما توقعت يتصلح أبداً. ما أخذته لعند حدا. تاخدي نسبة على الأرباح وبدون راتب. ما بقدر أدفع لك بسبب الضرائب. موافقة، مثل ما عمل لك، جيبيه وتعالي، ما رح بس أنا بدي لبكرة لحتى أقدر أجي لهون، لأنه اليوم عندي كتير شغل. اتفقنا، بتبلشي بكرة. شو ممكن هلا؟ نحن عم نعمل ريبورتاج عن أحد الأبراج المتضررة. من 3 ساعات تقريباً صار انهيار لأحد الأبراج التابعة لشركة فيكي السيد تعطينا تعليق عن اللي ميخائيل، ولا صاير هون؟ بتردنا أي أنا ما معلومات بعرف لغاية الآن. لساتها فرق الإنقاذ بموقع البرج، ورح نكون معكم إذا بتريد بدي أشوف السيد ميخائيل أو ابنه ستاس. مين موجود بالمكتب؟ هو وباقي الإداريين بموقع الانهيار. نحن هلا إجا السيد ميخائيل. عم نستناه لحتى أي انهيار هاد؟ عن شو عم تحكي؟ انهار واحد من أبراج الشركة. إذا بتريد استاذ، جيب لي كل الأوراق يلي بتخص البرج ومواد البناء والاختبارات. روك ستاس على جنب، المحقق رح يكون هون بأي لحظة. أنا رح أتابع لو الموضوع. سمحتوا ممكن نعرف إذا في ضحايا بالانهيار؟ ما بدي أي حدا من جماعة الإعلام هون. لبرا لو إذا سمحت. بتريدوا لبرا. لو كل سمحت لبرا لو سمحتوا. شيل هالكاميرا تفضلوا ولبرا لبرا لو إذا سمحت. ايه يلا تفضلوا لبرا. يا ريت تخبروني. إذا سمحتوا الكل لبرا. اللي أنا فهمتكم شو تقولوا، بس خليك معي شوي، استناني. أنا قلت لكم ما تعملوا هيك أبداً. شوفي ستاس. تفضل، هذا تقرير الشهر الماضي. خليه بعدين بشوفه. طيب. تفضلي، عم نسمعك. فينا نعرف إذا التحقيق بخصوص الانهيار خلص أو لا؟ التحقيق لساته مستمر، بس بأكد لك إنه لحد هاي اللحظة ما في أي خطأ على شركتنا. عم نسمعك، تفضل. لكن ليش لسه محطوط على حضراتكم منع سفر؟ هاي مجرد إجراءات قانونية ضرورية. برجع بعيد، شركتنا ما عليها أي خطأ بهذا الانهيار. تفضل. إذا هذا الشيء صحيح، ليش تجمد شغل بقية الأبراج؟ أولاً جزء منهم، مو كلهم. ثانياً بسبب أمور مادية. تفضلي يا أنسة. التحقيق له ماشي شهر، بين معكم إذا في سبب رئيسي للانهيار؟ أكيد في. النتيجة الأولية من خبراء معدات البناء، الانهيار يلي صار للأسف كان سببه أخطاء إنشائية من المهندسة المعمارية جايلينا يرمينا. قد ايه هالنتيجة مريحة إلك؟ في شخص عم يتحمل كل المسؤولية بس ما في يبرر hالشي، لأنه كان من ضحايا الانهيار ومات. طيب فينا نعرف كيف رح تبرر إنه احتمال يكون سبب الانهيار هو استخدام مواد بناء رخيصة وغير مطابقة للمواصفات؟ هيك أنت عم تفتري علينا. مواد البناء اللي عم نستخدمها بتمر باختبار قبل. اسمع يا ابني، التحقيق ما بياخد هالحكي بعين الاعتبار بما انه ما في دلائل. صح، لهلا ما في أدلة مباشرة، بس في شيء مخفي. الشركة ما عدلت أكثر من مرة على جداول البناء، وموردين البناء ما تغيروا عدة مرات؟ أنا جاوبت بالتحقيق على هدول الأسئلة أكثر من مرة، وكل أجوبة أسئلتك بتلاقيهم بالتحقيق إذا بتحب.
نصيحة مني إلك مرة تانية لا تتعدى حدود الصحافي لأنه رح اضطر وقتها. قل لهم للحراس يلي بالقاعة يطالعوك منها. صح أنا ماني محقق، بس ما رح أتركك لاكتشف الحقيقة. معناتها في شيء مخبى بالموضوع كلياته، ما حدا عم يقدر يفهم. لازم نطلع على المعلومات بشكل أدق. ترى الموضوع أكبر بكتير مما توقعنا. أكيد لازم نعرف. ما عندي أي فكرة من وين هالمعلومات. سيد ميخائيل ممكن نكمل الأسئلة؟ تفضلوا السؤال يلي بعده. هدول كمان امبارح جابوهم. الشغل ما عم بيوقف من لما اجيتي لهون، والمشغل زاد شغله أضعاف مضاعفة. تسلم إيديكي. شبكي مانك مبسوطة؟ صاير معك شي؟ خالي شورى كيف بدي انبسط؟ إلي أكتر من شهر ما شفتها لبنتي، ولهلأ ما عندي فرصة أخدها بالمحكمة. ما في لا سكن ولا شغل حقيقي. أي محكمة بتعطي بنت لهيك أم؟ روقي، بجوز هاي فرصة لتبلشي من جديد. بعدك صبية والحياة لسه قدامك وممكن تلتقي بحدا. بعدين بنتك هلأ مانا قاعدة بمأوى، هي عايشة ببيت جدة ومانا بحاجة لأي شي. بس بنتي بحاجة لأم، ما حدا بياخد مكان الأم. تفضلي مدام. كيف فينا نساعدك؟ مرحبا. لنجرب. مسكي. ما بتخيل عنكن هالقدرة، بس رح جرب حظي هون. لسه ما يئست. مسكي، عندي مقابلة بعد ساعة. هاي الفستان بإيدك لساته جديد، بس في مشكلة على الخصر، بتمنى تقدروا تزبطوه. لا تقلقي مدام، نص ساعة وبيكون جاهز. طيب قليلي رح تزبطيه؟ ايه لنشوف. ما تشغلي بالك بنوب، رح ساويه وأحسن من قبل. بصراحة فاجأتيني. شو عملتي بالفستان؟ هذا صار فستان تاني. شو قصدك؟ لا بقلي، وموديله بجنن. حاسة حالي نحيفة كتير مثل عرضات الأزياء. أنا تأخرت كتير. بتقبلوا كريدت كارد؟ لا أبدا. كيف ما بتقبلوا بكريدت كارد؟ أنا ما معي كاش وبحياتي ما تعاملت فيه. طيب صبايا بعدين منحلها، هلأ كتير تأخرت. باي باي. عفوا مدام، كيف بعدين منحلها؟ والمصاري؟ قال سألت عني. حلو هالمنظر. تفضل ارتاح كوستيا. بدك قهوة شي؟ ما معي وقت. شو كان بدك مني؟ كنت بدي هنيك. خلصت من التحقيقات ومن وجع القلب على خير. وبهنيك. شكرا لك. كنت عايش كل هالوقت على أعصابك. كلياتنا كنا عايشين على أعصابنا. خلصت؟ بدي كل أسهمك يلي بتخص الأبراج كلهم وببلاش. شو قصدك؟ كأنك صاير عم تمزح. منتبه شو عم تقول؟ تذكرتون؟ هاي نسخة من اختبارات جايلينا يرمينا. كانت بتعرف إنك بدلت مواد البناء الأساسية بمواد رخيصة. مو هذا السبب الأساسي لانهيار البرج؟ حبيت استنى ليخلص التحقيق وفاجئك بالموضوع. أنا برأيي ما عدا خيار تاني. كل الأسهم. ايه لعبتها صح هالمرة. اوه شو هاد؟ ايه
شو رأيك؟ بتجنني. فتلي شوي لأشوف. أوه، لوين بدنا نروح هلا؟ مشوار. اليوم بدنا نحتفل. صار شي ما بعرف فيه؟ إيه، لقيت كنز. كنز شو هاد؟ ما فهمت. لا تفكري بالموضوع. في واحد كان زعجني هالفترة وزبطته. هلا هو يلي بده يدير باله على مستقبلنا وبدون مقابل. لازم تتعلمي تخططي بهدوء كتير وتختاري الوقت المناسب لتضربي ضربتك. مستحيل، ما عم بفهم عليك، صاير كتير غامض. أنتِ هون؟ منيح لقيتك. قومي معي، بدي أعرفك على حدا مهم كتير. شو بك عم تبحلقي فيني؟ اسأليني مين هو؟ مين مدام؟ على أبي نابغة، هو يلي خيط لي الفستان وحب يعرف كيف غيرتي الموديل وزبطتيه. قومي، رح أعرفك عليه فوراً. هي لا بقى، الظاهر الدنيا أصغر مما توقعت. قولي لي لشوف شو أخبارك. أنتوا بتعرفوا بعض؟ شو هالصدفة الحلوة هي؟ طيب رح أترككم تحكوا براحتكم، أنا رايحة على دار الأزياء. باي باي. معناها دارت فيك الدنيا وحطتك بهالمكان. كيف حاسة؟ مبسوطة بشغلك الجديد؟ ماني مبسوطة. ما عندك فكرة عن الندم يلي حسيت فيه لأني تركت مشغلك وضيعت فرصتي. كنت عم لوم حالي ليل نهار على هالقصة، بس هلأ لقيت هذا الشغل وعم حاول دبر أموري. طيب، في هذا الموديل يا ترى بتقدري تعمليه بهالمكان المتواضع؟ ايه أكيد. نعمل كسرة هون وهي الزاوية منشيلها. بالنسبة للطول إذا قصرناه بيكون أحسن. منيح. إلك 3 سنين بعيدة عن شغلك، بس ما ضيعتي عقلك. بدك ترجعي ولا شو؟ يعني بترجعني؟ لو حدا غيرك انت ما برجعها لو شو ما صار. إدوارد أنا جاهزة ورح أشتغل بأي شروط حتى بلا عطلة، بس المهم يكون عندي شغل رسمي. رح يكون شغل رسمي لأنه ماني بمؤسسة خيرية. ما قلتي لي لسه بتتذكري العنوان؟ ما نسيته أبدا. ناطرك بكرة.